الحمد لأهله والصلاة لأهلها. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الله العظيم. ولله در القائل حيث يقول: وللحوادث سلوان يسهلها، وما لما حل بالإسلام سلوان. ألا نفوس أبيات لها همم، أما على الخير أنصار وأعوان. لمثل هذا يذوب القلب من كمد، إن كان في القلب إسلام وإيمان. أيها المستمعون الكرام، إن عصرنا الحاضر هو عصر الثورة العلمية والتكنولوجية، وثورة المعلومات والاتصالات والاستنساخ. وكل يوم يشهد عالمنا المعاصر مزيدا من الاكتشافات والمخترعات، ويخلق ما لا تعلمون. فتعالوا ألفت أنظاركم إلى موضوعنا اليوم، ألا وهو أن التحديات التي تواجه المسلمين في عالم اليوم تحديات معقدة. وعندما نتأمل هذه التحديات نجد أنها ليست كلها جديدة تماما، فقد بدأ بعضها في الظهور في النصف الأخير من القرن العشرين. من أهمها التخلف الذي تعاني منه الأمة الإسلامية، وانتشار ظاهرة الإرهاب في العالم الإسلام، والفهم الخاطئ للإسلام، والتفسيرات المغلوطة لتعاليمه، وخطر الأصدقاء الجهال للإسلام الذين هم أشد ضررا على الإسلام من خصومه. وهذا إجمال يحتاج إلى تفصيل يبين موقف الإسلام من ذلك كله. الأول منها التخلف. إخواني في الله، يعد التخلف الذي يسود المجتمعات الإسلامية أخطر التحديات الداخلية، إنما هو تخلف شامل لشتى النواحي العلمية والفكرية والأخلاقية والاقتصادية والاجتماعية والسياسية. صحيح أن أسلافنا قد تركوا لنا رصيدا حضاريا ضخما لا زلنا نعتز به ونفتخر، ولكننا وقفنا عند هذا الحد ولم نبذل أي جهد حقيقي يضيف جديدا إلى ما ورثناه عن آبائنا وأجدادنا. ويحاول خصوم الإسلام نسبة التخلف في العالم الإسلامي إلى الإسلام. ويعبر المرحوم مالك بن نبي عن بطلان هذا الاتهام بقوله: قال: إن التخلف الذي تعاني منه الأمة الإسلامية اليوم ليس سببه الإسلام، وإنما هو بالأحرى عقوبة مستحقة من الإسلام على المسلمين لتخليهم عنه لا لتمسكهم به كما يظن بعض الجاهلين. وإخواني في الله، إذا كانت الحضارات لا تقوم إلا بالعلم، فإن الإسلام قد جعل العلم فريضة لا تقل شأنا عن فرائض الصلاة والصوم والزكاة، وجعل مداد العلماء مساويا لدماء الشهداء. ووصف العلماء بأنهم أخشى الناس لله تعالى، لأنهم الذين يدركون أسرار الخلق وجلال الخالق. الثاني منها ظاهرة الإرهاب. تعد ظاهرة الإرهاب من أخطر التحديات الداخلية، وقد شهدت الأعوام الأخيرة على وجه الخصوص بشكل مخيف إذا اتجه الإرهاب إلى القتل والتدمير دون تمييز بين طفل وامرأة وشيخ وشاب. وعواقب هذا الإرهاب مدمرة لقدرات الشعوب الإسلامية اقتصاديا وسياسيا واجتماعيا. أما ما يطلقه الإرهابيون من شعارات إسلامية فإنها لا يمكن أن تخضع عاقلة، لأن الأديان كلها والإسلام يرفض العنف والقتل والإرهاب، ويدعو إلى الرحمة والأخوة والسلامة. والإسلام إذ يرفض العدوان رفضا قاطعا فإنه يعتبر قتل نفس واحدة كأنه قتل للإنسانية كلها. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. الثالث منها الفهم الخاطئ للإسلام. إن الإسلام هو دين الاعتدال والوسطية، يكره التطرف والغلو في الدين، ويدعو إلى التيسير على الناس والرحمة بينهم. فإن هناك اتجاهات تفسر الإسلام على هواها
وتريد أن تشده ناحية اليمين أو ناحية اليسار بتفسيرات خاطئة. فالإسلام يرفض الجمود والانغلاق والعنف والقتل والإرهاب بتفسيرات خاطئة. فالأمر يحتاج إلى كشف يزيق التفسيرات الباطلة وإبراز قيم الإسلام السمحة التي تحض على الرحمة والعدل حتى مع الأعداء. وإخواني في الله، إذا كان الأمر كذلك، وهو أن التحديات الداخلية مرتبطة بالتحديات الخارجية، فإن علي أبين أهم التحديات الخارجية. الأول منها الخوف من الإسلام في الغرب، والثاني صدام الحضارات، والثالث منها العولمة، والرابع التطورات العلمية والفكرية. فأيها الأعزة، لو أردنا التحاول في هذه التحديات فعلينا أن نأخذ القرآن الكريم والسنة الشريفة، لأن كما قال جل وعلا: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وأخيرا أقول قولي هذا، بارك الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، والسلام عليكم.